السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بألف خير. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون عن كريم نوفاج. نوفاج ده من شركة اوريفلام يا بنات. الكريم ده انا جبته يا بنات، جبته قبل فرحي، لان طبعا بشرتي كانت قبل الفرح كانت متدمره خالص، فكنت حابه حاجه تديها كده ايه انتعاش كده، وفي نفس الوقت تديها ترطيب، ويكون كريم يكون غني في نفسه ويكون نضيف. فالصراحه ما استخسرتش وجبته، بس برضو عايزه اقول لكم ان انا ما جبتوش بنفس سعره الحقيقي، لان الناس اللي عارفه سعره الحقيقي هو عامل 400 جنيه. انا جبته في العرض كان عامل 200. جبته طبعا لاني كنت مضطره ان انا اجيبه، بشرتي زي ما بقول لكم طبعا عروسه، كنت حابه اهتم بيها وكده. فجبت الكريم ده، هو يعتبر يعني كريم اوفر نايت كده، ماسك بتحطيه بالليل عشان خاطر ايه يديكي ايه انتعاش كده بالليل، ويخلي بشرتك كده ايه يعني في الاوفر في الترطيب، يخليه ايه بشرتك منتعشه طول الليل. تصحي الصبح تلاقي بشرتك تمام والدنيا زي الفل، وتحسي ان هي مترطبه ومش اللي هي تعبانه او بهتانه. عارفين انتوا البشره الشحبه والتعبانه، او اللي ما بتشربش ميه كتير، او اللي هي مش مهتمه ببشرتها، تقدر تجيب الكريم ده بجد يا بنات تحفه. بس زي ما بقول لكم سعره هو غالي. استنوا العروض اللي حابه تجيبه، بجد هيعجبها جدا. انا هفتحه لكم واوريه لكم من جوه. طبعا زي ما انتم شايفين يا بنات هو مكتوب عليه ده حجمه 50 مللي، وكمان هوريكم الصلاحيه بتاعته. بصوا على اي منتج يعني زي ما بقول لكم في الفيديوهات بتاعتي، الصلاحيه اهم حاجه، عشان خاطر ايه يعني فلوسنا ما تضيعش على الارض زي ما بيقولوا. تمام. بصوا كده يا بنات، ده هو شكل العبوه من جوه، شكلها شيك جدا وقيم جدا، وبصوا عامله شبه الازاز كده، يعني شكلها جميل قوي، والعلبه اصلا نفسها ازاز، فانا اكيد مش هرميها، انا هحتفظ بيها بعد ما تخلص. بصوا يا بنات الصلاحيه بتاعته برضو حابه اوريها لكم عشان نبقى متاكدين من الصلاحيه. اهو هو الاكسبير بتاعه 5/23 زي ما انتم شايفين. دي اهم نقطه في اي حاجه، في اي منتج سواء كان طبي او تجميلي، لازم تبصوا على الصلاحيه بتاعته في اي منتج انا بتكلم عنه يعني. تمام. وعموما الصلاحيه دي لازم تبصوا لها في اي حاجه بقى، سواء كانت منتج، سواء كانت اكل، سواء كانت منظفات، اي حاجه لازم تبصوا على الصلاحيه بتاعتها عشان تضمنوا الحاجه اللي انتوا شاريينها. تمام يا بنات، ده كده زي ما انتم شايفين اهو. وفي نفس الوقت هو صنع فيها، انا عايزه برضو اوريه لكم. فين؟ اللهم صل على النبي. هو هنا اهو. تمام، هو في بولندا اهو. تمام زي ما انتم شايفين ده صنع في بولندا، فهو مستورد، وكل الكلام اللي مكتوب عليه زي ما انتم شايفين كده. طبعا انا مش عارفه هو ايه الكلام ده كله، بس مكتوب تحت اهو بالعربي: ماسك للوجه طول الليل، وبس ما تحطوش عند منطقه العين وما بيشطفش، انت بتحطيه بالليل وبتنامي. تمام. وبتصحي بقى الصبح ما تشطفوش ولا حاجه، لان هو بيشتغل طول الليل على بشرتك، وبيخلي بشرتك تتشرب الكريم. اول ما بس بتصحي الصبح بتلاقي بشرتك مترطبه جدا وناعمه جدا، وبجد هتحسي بفرق معاه، هيعجبك قوي، لان زي ما بيقولوا الجلي ثمنه فيه. انا في الاول استغليته، بس قلت طب اجرب طالما ايه، يعني انا بشرتي فعلا كانت محتاجه ترطيب وكانت محتاجه عنايه يعني، بغض النظر عن ان بشرتي دهنيه. وبجد يا بنات ترطيبه حلو جدا جدا، يعني ريحته جميله قوي، ريحته هاديه خالص وناعمه. هوريكم دلوقتي القوام بتاعه، افتحه معاكم. ريحته ناعمه جدا. ريحه يعني ايه اقول لكم ايه، انا مش عارفه اوصفها لكم، بس اكيد اللي جربه هو عارف انا بتكلم عن ايه، واللي مجربوش بجد لو هيجربه هيعجبه جدا. ريحته هاديه ورقيقه بطريقه مش طبيعيه، يعني جميله قوي قوي. بصوا يا بنات، انا طبعا مستخدمه منه الجزء اللي جوه ده كله، انا مخلصاه. بتاخدي منه يا دوبك هي نقطه صغيره جدا بتحطيها على وشك، ما بتكتريش. انا يا دوبك بحط نقط صغيره كده يعني على الوش كله وتمام، وبروح مدلكاه. حلو جدا يا بنات اللي في الترطيب بتاعه. بس البشره الدهنيه اللي هي الاوفر قوي يعني ما تكترش. تمام. انا بشرتي دهنيه، ومش بكتر منه، يا دوبك كام نقطه، لان هو ترطيبه قوي. انما البشره الجافه هيبقى ممتاز معاها، والبشره العاديه برده هيبقى جميل جدا معاها. بصوا يا بنات، انا باخد نقطه كده بوزعها على وشي. بصوا انا عايزه اوريكم القوام بتاعه عامل ازاي. بصوا هو ايه، تحسي ان تقيل كده سنه، بس مجرد ما بتدلكيه، هو اصلا في العلبه لونه ابيض زي ما انتم شايفين. بصوا لونه ابيض اهو، بس مجرد ما بعمل كده وبدلك بيه البشره كويس بيبقى شفاف، يعني لونه لون الجلد بتاعي اهو، مفيش اي لون. الترطيب بتاعه يا بنات بجد زي ما بقول لكم قوي. في البشره الدهنيه اللي هي زي حالاتي كده ما تكترش، يعني تحط نقط صغيره ترطب بس معاها البشره، لو هي بشرتها مجهده او بشرتها تعبانه او شحبه. وكمان لو عروسه انصحك بيه جدا، لان انا جبته زي ما بقول لكم كده قبل فرحي، لان بشرتي كانت تعبانه جدا، وكنت محتاجه ان انا اجيب لها حاجه يعني ايه تصحصح الدنيا معايا شويه كده، لان زي ما انتم عارفين العرايس بيبقوا مجهدين طبعا من الفرش والتفكير والتعب وكل حاجه يعني. فده هيبقى ممتاز جدا يا بنات مع اي عروسه، وكمان مع اي بنوته يعني تهتم ببشرتها.
ترطيبه كمان حلو جدا يا بنات، زي ما انتوا شفتوا كده القوام بتاعه مجرد ما بحطه البشره بتتشربه بسرعه. ما بيسيبش اللون الابيض اللي هو اللون الاصلي اللي هو موجود في العبوه بتاعته، لا بيبقى اللون بتاعه شفاف خالص على البشره. ما بتحسيش ان انت حاطه حاجه تقيله او كده، لا يعني رغم ان هو اصلا بيدي ترطيب تقيل وترطيب قوي، بس في نفس الوقت هو مش تقيل على البشره خالص. انت مجرد ما بتحطيه يا دوبك يعني، عشان برضه اكون صريحه معاكم، بيسيب سنه تلزيق صغيره، بعد شويه بتحسي ان انت مش حاطه حاجه خالص، يعني تحسي بشرتك خفيفه كده وبتتنفس، مش اللي هي تقيله ومكتومه. فكنت حابه برضو اوضح لكم النقطه دي، لان فعلا النقطه دي مهمه، لان في بنات كتير قوي بتتضايق من الحاجات المدهنه والملزقه واللي هي تقيله في نفسها دي، في نفس الوقت تكون عايزه ترطيب قوي. فده يا بنات عمل يعتبر معادله صعبه منه، بيديكي ترطيب قوي وفي نفس الوقت هو مش تقيل على بشرتك ومش مدهن ومش مأزمك في حياتك يعني. واستخدامه يا بنات بيكون بس مرتين في الاسبوع، يعني انت مش بتكتري منه كتير، لان انت تاخدي منه يا دوبك نقطه صغيره، والنقطه الصغيره دي بتوزعها على وشك كله. هما مرتين بس في الاسبوع، لان زي ما بقول لكم هو ايه، مصر الليل كده يرطبها، وفي نفس الوقت ايه يعني بيخلي البشره متغذيه كويس تمام. فيعني ده ما بتحطش غير مرتين بس في الاسبوع. لو انت بقى بشرتك حاسه ان هي ضايعه خالص خالص، يعني ممكن تحطي 3 مرات بس مش اكتر من كده، لان زي ما بقول لكم هو اصلا ترطيب عميق وترطيب قوي، فمش محتاجه ان انت تكتري. بغض النظر يا بنات عن ان بشرتي دهنيه، فانت ايا كان نوع بشرتك لازم ترطبيها، سواء كانت دهنيه سواء كانت عاديه سواء كانت جافه. طبعا الجافه لازم ترطبيها والعاديه لازم تهتمي بيها تمام. في ناس يقول لك الدهنيه، طب ما هي اصلا دهنيه ومزيته وفي الكلام ده يعني، فليه هنرطبها؟ لا يا بنات لازم الترطيب، عشان خاطر لما ترطبيها هتحسي ان بشرتك ما بتطلعش حبوب، لان اصلا البشره الدهنيه بتطلع حبوب. ليه بتطلع حبوب؟ لان هي بتبقى محتاجه ان هي تترطب، فتعمل ايه؟ فبترطب نفسها بنفسها، فتفرز زيوت، الزيوت دي تتكون تحت الجلد فتعمل الحبوب. فلازم انت طالما بترطبي بشرتك، هي بشرتك مش محتاجه بقى ان هي تفرز زيوت ترطب نفسها، هي اصلا مترطبه خلاص، اوريدي هي مترطبه، فمش هتطلع لك حبوب ومش هتتعبك خالص تمام. فعشان كده انا بقول لكم يا بنات اهتموا جدا بترطيب بشرتكم، واهتموا بشرب الميه جدا. واللي عايزه تجيب الكريم ده وتجربه بجد تجيبه على ضمانتي، انا عارفه انه غالي والله، بس فعلا هيعجبك جدا، يعني اي بنت هتجربه هيعجبها. والعبوه بتاعته هتكفي معاكي وقت كبير، يعني انا قربت اكمل السنه اصلا وهي معايا. انا يا دوبك بحط بس مرتين في الاسبوع، واحيانا بحط مره واحده بس، لان الطبيعي انا برطب بشرتي بكريمات تانية تمام. جت عليا طبعا فتره ما كنتش برطب بشرتي خالص، بستخدمه هو بس كترطيب بتاع اللي هو بالليل، يعني بحطه بالليل وبصحى الصبح زي عادي بلاقي وشي رايق وتمام الحمد لله. وكمان ما كنتش بكتر في فتره الحمل بتاعتي، لان طبعا ما كنتش هقدر احط كريمات كتير، فكنت يعني يعتبر معتمده عليه بس. في دوبك هي نقطه صغيره، وكنت بحطه مره واحده بس في الاسبوع، بسبب ان انا ايه ما ينفعش برضو اكتر في الكريمات وكده خوفا على الجنين يعني. بس لو انت طبعا بنوته او ست بيت عاديه، يعني مفيش حمله او مفيش اي حاجه انت خايفه منها، يعني خايفه ان الكريم يمتصها داخل جسمك او تسبب اضرار، فتقدري بقى تستخدميه عادي. وطبعا بتستخدميه زي ما بقول لك مرتين في الاسبوع، وكمان بتستخدمي بقى بالنهار الكريم المرطب اللي انت بتستخدميه العادي جدا بتاعك، وتفضلي مستمره على الكريم المرطب. انت مش عشان جبتي ده هتوقفي الكريم بتاعك، لا هتستخدمي ده عادي كزياده ترطيب ونضاره للبشره، وفي نفس الوقت كريمك المرطب زي ما انت بتستخدميه يوميا كل يوم الصبح وليل، والدنيا تمام معاكي تمام. وما بيتعارضش مع اي سيرم او اي كريم انت بتحطيه، يعني حطي كريماتك وسيراماتك ودنيتك كلها، وفي نفس الوقت ده مش هيتعارض معاه في اي حاجه. وبس كده يا بنات، واشتروه في العروض، يعني ان هو فعلا زي ما بقول لكم هو غالي فعلا يعني. فانتوا في العروض استنوا، مثلا بينزل عليه عرض 200، بيبقى يعني عرض ال 200 ده حلو، ولو نزل عرض اقل من كده برضو يبقى خير وبركه يعني. انا لما جبته كان نزل من 400 ل 200، وبالنسبه لي كانت حاجه حلوه قوي ان هو ينزل النص، وقلت تمام كده اتوكل على بركه الله كده واجيبه. وبس كده يا بنات، اتمنى كده يكون الفيديو بتاعي النهارده يكون عجبكم، واتمنى يكون خفيف على قلبكم. ولو عجبكم الفيديو يا بنات متنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب، واستودعكم الله، باي باي.